مرحبا حبيباتي الغاليات، نتمنى la vidéo اليوم يلقاكم بخير وعلى خير ان شاء الله. كما شفتوا حبيباتي رجعتكم la vidéo جديدة، نتمنى تعجبكم حبيباتي. ما تبخلوش عليا ب les commentaires تاعكم و les j'aime تاعكم فضلا وليس امرا. لا لا حبيباتي، واش نقول لكم، هاد la recette على بالي تضحكوا parce que مع سخانه على بالي كاين ناس ما يديروهاش، يديروها غير بالشتاء. بصح حبيباتي نحن كيما القبايل كي يكون هكا وحده نفسها شو يطيبوها باش تاكلها باش تشفى rapidement. كيما شفتوا حبيباتي هادي يقولوا له كيفاش نقول لكم اسكف تحلس، كل واحد كيفاش يقولوا ولا ما على بالي كيفاش يقولوا بالعربية. l'essentiel حبيباتي كيما شفتوا جوجتي جبت كيلة تاع الفرينة وجابت كيلة تاع السميد كيما شفتوا، ودات الملح وداتو الماء وخلطاتو bien bien باش يذوب هذيك الملح، ومن بعد بدات تخلط في هذيك الملح والفرينه بالسميد وتبدا تجمع حبيباتي بالماء، يكون شغل الماء normal، parce que على بالكم مع الصيف صافي ما نديروش على بالكم السميد شوية واعر في الصيف، بصح دارت الماء تاع العين وبدات حبيباتي تجمعوا بيديها برك، parce que على بالكم هاد الاكلة تحب بزاف شحال من les étapes باش تنجح معاكم. ودوكا حبيباتي جوجتي تزيد برك بشوية تاع يديها برك، دير الماء داخل يديها داخل الماء وتبسس. هذا ما كان ماشي à la fois على بالكم، بصح هاد الشغالات ما يحبوش directement ديروا الماء، parce que لو كان ديروا directement الماء حبيباتي السميد تاعكم يجي محرحر. وبدات تقطع بشوية بشوية باش يتخلطوا bien les ingrédients، هذاك الملح يدخل bien داخل فرينه وداخل سميد باش تجي العجينة. واش نقول لكم حبيباتي هاد la recette غير خبوها حبيباتي للشتا، على بالي تضحكوا شوية، على بالي ما نديروهاش بالصيف، نديروها 100% في الشتا. بصح كيما قلت لكم في la première vidéo نديروها للنفسه، على بالكم بلي هاد الشغلات تاع القبايل كيما البغرير كيما هاد الاكلة كيما الشغلات تاع العدس كاع نديروها للنفسه. ودوكا كيما شفتوا عجوزتي راهي تكمل دير بشوية تاع يديها بالماء وبدات تعجن وتجمع هذا مكان، ودرت هاد الخطرة شحال من مرة، ومن بعد تعجن حبيباتي كيما شفتوا كيفاش راهي دير بيديها bien bien باش على بالكم باش ينجح المسمن ولا الرق الشخشوخه ولا كيفاش، على بالش كيفاش نقول لكم حبيباتي. لازم سميد يكون نوعية مليحة، و même temps تعجنوا بزاف، على بالكم السميد يحب يعطوها الواحد شغل وقت، و même temps تعجنوا تخلوه تعجنوا تخلوه تعجنوا هكا باش يجيكم ناجحين. ودوكا كما شفتوا حبيباتي عجوزتي راهي تزيد بشوية تاع الماء وتكمل تعجن bien bien، ما ديرش الماء à la fois، على بالكم on sait jamais تحرحر، بصح بهذه الطريقة ديروا بشوية تاع يديكم وهذا ما كان. باش نقول لكم حبيباتي هاد الطريقة ان شاء الله نوري لكم كيفاش نديرو نحن القبايل احدور، والله ما على بالي est-ce que تعرفوه ولا لا. لا l'essentiel حبيباتي la vidéo prochaine نوري لكم كيفاش دير احدور. ودوكا حبيباتي خلينا هكا واحد 4 سوايع، درتو هكا جوهة 4 تاع العشية، من بعد هكا قبل ما نرقدو وجات درتو هكا شوية بيديها bien bien ودخلتو الفريجيدير. على بالكم السميد تاع الصيف obligé يقعد في ال frigidaire on sait jamais تخسر معاكم. ودوكا حبيباتي هادي الصباح كي نوضنا directement جات وتعجن فيه، نحاتو هكا في الفريجيدير واحد نص ساعة، ومن بعد بدات تعجن bien bien وتعجن برك بيديها حبيباتي، ما تزيد ni الماء ni والو، parce que c'est bon la quantité تاع الماء هذيك هي صافي. بدات برك تعجن وشفتوا كيفاش راهي تعجن. واش نقول لكم حبيباتي هاد la recette ناجحة 100% وعلى بالي تعجبكم ان شاء الله. surtout هكا في الشتاء ولا وحده نفسها وتاكلها، على بالي مع سخانه هكا، بصح تساعد بزاف الوحدة نفسها على الحليب و même temps شغل تكوني en forme، فهمتوني حبيباتي. l'essentiel كل وحده على بالي تحبوا كاع les vidéos تاع جوستي، les recettes تاع جوستي، كل وحده تحبها جوستي ديرني abonner و j'aime وفضلا وليس امرا. وكما نقول لكم دائما حبيباتي القناة تاعي دار داركم، انا ضيفه عندكم، ان شاء الله نسي نبارطاجي معكم غير الحاجة المليحه، les astuces ان شاء الله الافكار، بصح دعموني برك ب les j'aime تاعكم وال commentaire و surtout بارطاجوا les vidéos تاعي مع الاصدقاء تاعكم. هذا ما كان حبيباتي. و bien sûr كل وحده حبيباتي حبت تدخل تيك توك تاعي تكتب برك روتينات قبيليه البسيطة، شغل même le. مع la chaîne تاعي وتابوني في التيك توك تاعي. نبارطاجي معاكم نسيي نبارطاجي معاكم les recettes، نبارطاجي معاكم les vlogs، وان شاء الله كاين غير الحاجة جديدة ان شاء الله. بصح دعموني ب les j'aime تاعكم وال partage فضلا وليس امرا. ودوكا juste كي درتو bien بيه هكا واحد 10 دقايق، شفت بلي سميد obligé تزيدو برك شوية تاع الماء بيديها برك حبيباتي، ماشي درت à la fois الماء، درت برك يديها وهذا ما كان. وبدات تجمع وبدات تعجن. شوفوا كيفاش هاد الاكلة كيفاش تعجن. و bien sûr حبيباتي نحنا نديروها في la sauce تاعنا، كل واحد كيفاش، كان اللي يديرها بالخضره، بصح نحنا نديروها بالعدس كما شفتوا، البطاطا والعدس والبصل، وكاين اللي يحب الحار ويديروا الحار. ودوكا كي la pâte تاعها c'est bon ريحت bien bien وجات، دير هكا c'est des boules صغار وتخليهم يريحوا. bien sûr حبيباتي هي دير شوية تاع الزيت في يديها وبدات تقطع ودير هكا c'est des boules وتخلوهم هكا يريحوا واحد 15 minutes باش كي تجي تحلهم يتحلوا بكل سهوله. وهاد la quantité حبيباتي خرجت بسم الله ما شاء الله. واش نقول لكم حبيباتي، يجي ال goût تاعهم بزاف بنين بزاف بزاف. ودوكا حبيباتي درت هكا في هادي الاولى شوية parce que على بالكم on sait jamais يتخربوا بيناتهم، ودرت باش تعرف من كي تجي طيب شغل تعرف من وين تبدا. وهاد الأكلة حبيباتي قبايلية 100%، يحبوها بزاف القبايل، surtout مع الحار، مع هكا كي يكون هكا الثلج الله الله ولا البرد الله الله. باش نقولكم حبيباتي دير succès في الدار. ودوكا juste راهي تكمل كاع هذيك la quantité تقطعها، bien sûr تساعد شوية يديها في الزيت باش يتسهل، باش تجي هكا c'est des boules صغار وتخليهم يريحوا bien bien واحد 15 minutes باش تجي طيبوهم. مع الشغالات كما قلت لكم حبيباتي يحبوا يريحوا بزاف، يحبوا بزاف يريحوا، même temps يحبوا الوقت كي تعجنهم، يحبوا بزاف الوقت يريحوا، même temps الوقت تاع التعجان تاعهم. bien sûr اللي عندها ال pétrin تقدر دير بال pétrin، بصح اللي وحده ما عندهاش، bien sûr حبيباتي شوية ال courage وهذا ما كان. وانتم حبيباتي مع النفس واش تاكلوا، واش طيبوا، واش العادة تاعكم؟ ديروني كاع في les commentaires باش هكا نبدلوا شوية العادات، نبدلوا شوية التقاليد، parce que على بالي الله يبارك القناة تاعي راهي تكبر بكم. bien sûr حبيباتي ديروني شوية في les commentaires باش نشوف العادات تاعكم والتقاليد تاعكم. على بالكم انا قبايليه، صافي ديركم غير الحاجة تاع القبايل. ودوكا حبيباتي شفتو هذيك la sauce كي طايبه شوية داخل هذيك، ونقلتو في هذه تاع الطاول الكبيرة parce que نطيبوها في هذه الطاول الكبيرة، وكي طيب rapidement طيب. وبدات نحاب هذيك واش نقول لكم هذه حبيباتي المغارفه ولا ما على باليش، وتنحى دير هذاك زيت الزيتون. وشوف حبيباتي كيفاش تحلها، دير برك شوية تاع الزيت في يديها وبدات تحلل bien bien ودير هكا مدورة وتحلها bien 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 bien، شغل ما تجيش شغل واش نقول لكم حبيباتي، ما تجيش هذيك تجي رقيقه هذه la feuille، وديرها في هذيك la sauce واحد دقيقة هذيك طيب، parce que طيب هاد الشغلات يطيبوا مع هذيك التفوار تاع الماء. وشوفوا حبيباتي كيفاش ترفدها. واش نقول لكم حبيباتي، ديرها directement داخل la sauce وطيب rapidement، قلت لكم 2 دقائق هكا دقيقة طيب معكم. ودوكا شوفوا هذيك حبيباتي اللي طيبه، واش نقول لكم يجي واحد le goût روعه. وشوفوا حبيباتي كيفاش تجي، شهيتكم في الجنة حبيباتي. و bien sûr على بالي كاين بزاف قبايل اللي يتبعوا la chaîne تاعي، نقول لكم حبيباتي شهيتكم في الجنه. ودوكا شوف حبيباتي كي طيب تنحيه بهذيك واش نقول لكم اسمه حبيباتي، l'essentiel هذوك تاع اللي نديرو به la sauce ولا الشوربة تنحو بيهم. بصح كيما انا نحب نحو بيديا، بصح juste تحب دير هذيك الطريقة. وشوفوا حبيباتي bien sûr كل وحده ديرها هكا بيديها وتخليها طيب وتنحيها. وشوفوا حبيباتي ما شاء الله ما تجيش هذيك لي شغل هذوك تاع سميد لي يفتت، parce que هذا ال secret دائما نقول لكم حبيباتي في السميد، السميد يكون مليح en même temps ما تكثروش الماء، شغل تعرفوا القيس تاع الماء كيفاش ديروا. ودوكا شوفوا حبيباتي تجيب هاد الكويرات ديرهم الزيت وطيبهم، واش نقولكم يخرجوا بسم الله ما شاء الله. و bien sûr مع الحار مع زيت الزيتون، واش نقولكم حبيباتي. بصح كيما نحنا ما ناكلو شو ناكلو بالبيض والبطاطا وزيت الزيتون، وهذا ما كان حبيباتي، وشهيتكم في الجنة.